ولله الحمد اللهم أمطر شعبي بردوانك على السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم بإحسان خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار رضي الله تعالى عنه وعمر الفاروق قامع أساس الكفر رضي الله تعالى وعثمان بن نورين كامل الحياء والوقار رضي الله تعالى عنه وعلي المرتضى اسد الله الجبار رضي الله تعالى عنه وعلى سيدي شباب اهل الجنه الامامين الهمامين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما سيده النساء فاتمه الزهران رضي الله تعالى عنها وعلى عمين المكرمين بين الناس أبي عمر الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، الله أكبر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أذكر الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر الله أكبر الله